إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم العاشر على التوالي في هذا الشهر المبارك، شهر رمضان 2024. بحمد الله نقوم اليوم بطبخ وتجهيز الوجبات لتقديمها مشروع إفطار للصائمين عندنا في قطاع غزة، هدية من مسلمين الباكستان بواسطة مؤسسة براستكس وكراتشي، جزاهم الله خيرا. وأشرق النور واستنى الدواوين، أتى الحبيب الذي في الروح مسكن، وأنت أنت حياة في شرايين. يا رحمة الله كم لقيت من وجع، وقد صبرت لكي بالدين تحيني. كل اشتياق وروحي فيك ظامئة، يا سيرة بشذا الأفضال ترويني.